أوروبات هي ان بروجي اللي عملناه مع الإخوة تاع التواصل. الاسم تاع أوروبات أ هي الأخوين يونيفرسيتي، روب هي روبو، وأتسيدي هي أسوسياسيون التواصل. أوروبات والفكرة هو تكون هذه المسابقة أول مسابقة اللي كتجروب في لو سكوندير et l'universitaire. المسابقة جوج ديال نيفو كوليج ليسي et نيفو université. Je pense qu'il y a la première du genre في المغرب. اللي نشرنا الإعلان عليها بحيث أن طلبنا من الناس اللي يبغاو يتسجلوا في هذه المسابقة أنهم يتسجلوا أون لين. عندنا واحد الموقع أون لين اللي راه عندكم فيه البروغرام تما، بحيث أن في آخر الشهر اللي هو آخر أجل التسجيل في المسابقة. طبعا الهدف ديالنا راه هدف تربوي محض، بغينا نخليو الوليدات أن نشجعهم على الإبداع، نشجعهم على إنجاز واحد المسابقة، لا كومبيتيسيون، بزاف ديال المسائل اللي كتجي في كل مسابقة اللي كنتمنوا أن الوليدات باش يخرجوا من هذه المسابقة يخرجوا شي حاجة اللي يفتخروا بها، سواء كانوا رابحين ولا ماشي رابحين. اللي كنتوقعوا أن يكون واحد تقريبا 100 مشارك في المسابقة. 100 مشارك يعني إذا درنا 3 ديال المشاركين كل تيم ولا فريق يعني حوالي واحد 33 يعني فريق اللي غادي يشارك في المسابقة. أنا كنت درت واحد التقديم ديال هذه المسابقة قبل، ولكن شي حاجة تقريبا راه شافوها شنو على روبوتيك وعلاش ايتو. الإخوة في التواصل عندهم واحد السبق في هذا النوع ديال المسابقات، حيث أنهم عملوا مسابقة ديال النحلة، والآن غنديروا مسابقة النملة. البروجي روبوتيك ما كايناش نطول عليكم، راه شفتوا من الإخوة أن فيه اون كونسيبسيون، اون كونستركسيون، اون بروغراماسيون، بزاف ديال لي كومبيتونس اللي الوليد كيفعلهم وكيشتغل في ان بروجي روبوتيك. قلت قبل بأن كاين دو نيفو جونيور ونيفو سينيور. خصنا واحد 6 ديال الجوائز لهذه المسابقة. بالنسبة للنيفو جونيور غتكون غادي يفوز عنده واحد ان بري، ونيفو سينيور كما كاين 4 ديال لوطخ بري، منها لونفيرونمون، هذاك الروبو اللي تنجز واش كيريسبكتي تو سكي انفيرونمون، انوفاسيون واش كاين ابداع، واش كاين واحد الحس فني، كاين كود كور ديال اللجنه. يعني مرات اللجنه التحكيميه كتشوف بان راه واحد المجموعه دارت واحد الفورم رائع، ولكن عندهم شي حاجه مثلا كيكون واحد لو بري ديال اللجنه ديال التحكيم ولو ديزاين. هادو 4 ديال لي بري ان شاء الله. اللي المجموع ديال يعني الجوائز غيكون تقريبا 30,000 درهم. النهائيات غتكون في الأخوين إن شاء الله. يعني tout ce qui est technique بعثون نسيا كما أنه يتكلم على Donc le cahier de charge il est basé sur un certain nombre de défis. Donc pour la compétition junior, je pense qu'il y a 5 défis. 5 défis. Pour la compétition senior, il y a 6 ou 7 défis. Donc la particularité, c'est que on a lancé le cahier de charge il y a presque plus qu'un mois. Donc on a donné une plateforme à partir de laquelle les participants vont réaliser le robot et ils vont tester le robot. Alors il y a une différence entre Robotech et Orobat. Alors Robotech,
organisé avec le ministère, c'est que les élèves, ils réalisent le robot selon un cahier de charge, ils viennent à la finale, ils présentent une petite présentation. À travers cette présentation, on va essayer d'évaluer ce qui a été acquis au niveau personnalité, au niveau présence, au niveau langue, au niveau personnalité, et au niveau pertinence de la choix technologique adopté. Puis ils vont faire l'expérience devant le public et une petite conversation avec le membre du jury. Alors la compétition Orobat, c'est pas la même philosophie, mais la compétition va démarrer le 28 mars à partir de 16h. Alors après l'arrivée des équipes, on va lancer l'arène, c'est-à-dire le halaba, اللي غيشتغلوا عليها les robots. وبالتالي on va tester la compétence des participants au niveau programmation. Ils doivent reprogrammer leur robot à partir de la plateforme qui a été mise à leur disposition le 28 mars. Donc, ils vont réaliser une fourmi. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va transporter des balles de ping-pong d'un point A à un point B. Alors, le temps alloué à cette mission, c'est, je pense, 12 minutes. Donc, on va compter combien de balles est transportées de la position A à la position B. Donc, la seule différence entre le challenge junior et le challenge senior, c'est que au niveau challenge senior, ils vont choisir des balles, je pense, les balles bleues, d'accord? Ils vont transporter uniquement les balles bleues. Et au niveau de la trajectoire, le robot réalisé, il va sûrement rencontrer un autre robot qui vient le sens inverse. Donc il doit agir, éviter l'obstacle pour réaliser la mission. Donc c'est ça la différence entre les deux niveaux, niveau junior et niveau senior. Donc des règles ont été établies, d'accord? Et je pense 4, il y a 12 règles, d'accord? Donc, les 12 règles doivent être respectées par les participants, d'accord? L'objectif, toujours, c'est, dans la vision, appuyer l'enseignement des sciences, de la technologie, de l'ingénierie et des mathématiques, et en parallèle, avec ça, développer toutes les compétences en relation avec la personnalité des élèves, d'accord? Donc, ça, c'est d'une manière générale notre première compétition, Orobat 2020. Donc, pour les gens qui ont déjà lu le cahier de charge, s'ils ont des questions, s'ils ont des explications, on est là pour donner des explications pour mener à bien cette mission de participation à cette première compétition Orobat 2020. La même journée, on a la constitution des équipes. La même journée ou non, normalement, il y a une date d'inscription, c'est avant le mardi 31 décembre 2019, d'accord? Les équipes libres à Wichako, donc qui se en ligne, je pense, une vingtaine d'inscriptions au niveau du collège, lycée. On a une trentaine d'inscriptions au niveau université, les FST, les facs des sciences, les ENSA, etc. L'université Al-Akhawen, je pense, avec 2 ou 3 participants. من بعد كيشتغلوا الفرق بناء على دفتر التحملات كيشتغلوا فهمتي وكينزلوا الروبوت ديالهم وكيجربوه في واحد الحلبة تجريبية. لأن مثلا هنا هذا حلبة تجريبية، الأولانية حلبة تجريبية بالنسبة للسينيور، والثانية حلبة تجريبية بالنسبة للجونيور، والثانية بالنسبة للسينيور. دونك ملي غادي يجيو لو جور جي ما غيلقاوش هذه الحلبة، الترتيب ديال لي ديفي غيكون تبدل، وبالتالي مرغم الفريق أنه يعاود البرمجة ديال الروبو ديالو.
يعني هذا غير موديل. هذا غير ما غاديش يخدم. لا النوت موديل. هاد لي ديفي اللي كاينين هادو غادي نعاود ما نكتبوهمش على حساب يعني الترتيب الجديد اللي غنشوفوا ان les équipes qui sont capables de reprogrammer le robot pour effectuer cette mission-là. Il y a 5 pour le junior ou 5 pour les seniors. Mais le cinquième défi, c'est le grand défi. انت صاحبي اعطيك الحلبة عندهم لي كاباسيتي. حنا كنقول للاستاذ انه ساعد الشباب ديالو في السبور، ولكن بلا ما يعلمهم شي حاجه كيفاش يغيروا يعني مرحله الكبير فالاستاذ ماشي انترفير قدام ولا تصميم هاد لا رومارك هادي علاش ولا هاد لا بروسيدور علاش دات؟ لان بناء على المباراه اللي كنديروا مع الوزاره الروبوتيك باقي عندنا السؤال اللي محيرنا هو ما هي يعني مدى مشاركه التلميذ في العمليه ككل. الاخوه اللي كيحضروا في اللجنه كينوزاسيون كيقول لك اودي راه فيو يعني لا رياكسيون مع الوليدات والكيستيون اللي كنطرحوا والتجوبه اللي هذا راه يعني راه المباراه ناجحه لواحد 60 حتى 65%، ولكن شخصيا مازال ما عنديش اليقين على ان فريمون الوليد راه خدم في ذاك لو بروجي واستفاد. هنا لربما على الاقل في لو كوتي بروغراماسيون غادي نعرفوا بانه الى اكي دي كومبيتونس لا بروغراماسيون و تو سكي تكنيك الكترونيك ميكانيك. جو بونس كو لي كومبيتونس اللي غيكونوا حاضرين راه يسون كابابل يعني دو دوني ان جوجمون دو فالور. في الكاين شارج قلنا على انه الاستاذ ولا الفريق والاستاذ المعطي ديالو الى لو دروا دو شوازير نابورت كيل كارت دو بروغراماسيون. ما حددناش لو الاختيار يختار لاردوينو راسبيري يختار ليه هذا دونك اون كارت بروغراماسيون يستعملها فهمتي. دونك ما حددناش بالضبط يعني ما اون با ليميتي لو شوا ديالو يختار هذه ولا ما يختارش. On n'a pas donné des contraintes au niveau dimensionnel. Là. ولكن je pense qu'avec l'expérience ديال الناس اللي كتبارتيسيبي في لي كونكور دو روبوتيك كل ما كان الروبوت غير كل ما كان بلوز افيكاس. واش غادي تمشي تعاود تخلص واش تخلص فاميليا ديالك ولا وكما قال الاستاذ راه سي ان ديف سي لو غون ديفي وان الوليد يجي يعاود له بروغرام الروبو ديالو داكور. دونك الاعاده ديال البرمجه ديال الروبو غير باش كتقلج على انك اكتسبتي واحد المهارات على مستوى البرمجه. Pour les établissements qui ne disposent pas des matériels nécessaires pour participer à cette compétition, comment on fait? نجاوبوا ونوليو بزاف ديال المؤسسات اللي ما عندهمش بطاريات. دونك اش غادي نقول لك؟ لا حول ولا قوة الا بالله. واحد راه جاوب يعني الا كان نقول لك حاجه انا شاكور كاين ماتيريال انا ما كاينش ظروف المواتير ها اش من ضروري يطلق مدرسة خيانة وعرب خير الله صار جمعية
احنا في جمعية سيتي يعني عندي واحد الشابو اخر من جمعية سيتي، اذا كان شي واحد يعني ولا استاذ محتاج دعم لهذه المسألة يتصلوا بينا، احنا مستعدين نحب العفو نشروا لهم الشيء. نعم. لا ماشي مشكل، احنا نعرفوا واش مثلا. استاذ العدد ديال المشاركين هو اللي تنقول مثلا بالنسبه للسكوندير يكون 3 ديال الكلام والمؤطر ديالنا. بالنسبه للجامعيين كيكون 3 ما عندوش مؤطر يعني يمكن اي مدرسه تقدر تشارك ب2 فروق ولا 3 فروق يعني حسب شو مشكل. ولكن عدد المشاركين ثم 3 واحد حنا غادي نديرو ديك لا سيليكسيون حسب لي فيديو اللي غتطلبوا لينا، هو اللي غادي يعطي الناس ونا هما اللي بروتيك باش نكونوا غادي دونك لا سيليكسيون كتبدا قبل من واحد حضر غادي لا خاص حنا تكلمنا هنا قلنا بانه قبل من 28 لا فان فيفريي غتطلقوا لي غنطلقوا كلشي الناس اللي تسجلوا باش لو ريسبي ديال هاد الهضره غنقول لكم فين غتحطوا لا فيديو غتقول للجنه اللي غتقيم هاد لي فيديو ومن بعد نختاروا اذا كان عندنا اكثر حنا يمكن نزيدوا العدد يعني حنا كنقولوا 100 مشارك في الجامع، ولكن اذا كانوا يمكن نزيدوا لا 100 مشارك يعني تقريبا 33 فريق. واحد الملاحظه بسيطه من الكونكور اللي كنديروا مع الوزاره، هو ان كنحسوا على انه في لي سيكونس فيديو اللي كيجيونا كاين شويه ديال الغش. دابا حنا قلنا غادي نديروا واحد الاستراتيجي شويه واخا يكون الغش وغنلاحظوه غنعيطوا له، ولكن المشكل هو غيولي هو اللي كيسبونسوريزي اوروبا 2020. اتونسيون باش سبونسوريزي راه ماشي ساهله، دونك يفو با تريشي. ذلك لا فيديو شنو هما لي زيليمون اللي المشاركين خصهم يديروا فيها؟ دونك عندك الحاله هذا داكور tu poses le robot ديالك في le point de départ ودير la mise en marche. il doit effectuer la mission يمشي ويهز لك الكره ويرجعها حتى لبلاصه الملك وعاود يمشي عاود يرجعها، يدير واحد جوج ديال الي روتور وكتصيفط لنا هاد البلاصه. وخصنا ندير هذيك البريزونطاسيون اللي راح عليها لي كومبوزيون ديالنا لا لا سيكونس فيديو بوحدها. الله يخليك بالنسبه للرياضه قلتوا غتكون رماديه ماشي بيضاء. لا ماشي بيضاء، غتكون رماديه غتكون مارون كلير بحال هذه اللي كتشوفي. والسؤال فضيح بالنسبه للكره يعني البوزيسيون ديال لا هوتور ديالها كيفاش تكون محطوطه. الكره ديال البين بوم راك عرفتوها قداش وعرفتوا القوه ديالها، ودونك غيكون ان كادر ديال 30 في 40 افيك اون هوتور ديال كيلكو مليمتر، وهذا لو كادر غير باش يلوكاليزي لنا لي بال. دونك وغيجي على ليميت ديال لا فان ديال لا تراجيكتوار دونك السوقات يدوا مانيبيولي لي بال ممكن هذا ويفيكسيو لا ميسيون. دونك اللي تيحيد الكره دونك تجي كره بلاصه صفراء. ممكن باش ما يبقاش لو فيد تكون هذه القضيه. نعم نقدروا كما قال السي عزيز يكون هذا الكادر ويكون ان بوان كليني الزوجه حتى ترونبلاسي الفرق. دونك سي اون كيسيون تكنيك اللي اللجنه المنظمه غادي تخدم عليها. توت فاسون نتوما ملي غادي الروبو ديالك يبدا مانيبيولي غادي يلقى الكادر فيه لي بال. ديال 5 ديال 0 0 3 ديال 5 1 كيلومتر 0 20 سنتيمتر 30 سنتيمتر. C'est en vert. Alors هنا كنعطيك تاليتي شحال خاص يكون لو روبو، يعني الا جبتي روبو كبير اكثر من 3 ما يقدرش يدلع. كنعطيك اون ايدي
لا لين كاينه ولا دونك في لا لين ولا كاينه لا لين كاينه لا لين وهذا الفون هو اللي فيه هنا Donc de toute façon, à des questions on va essayer de faire un petit document. Une mise à jour. On sait soit déjà les gens lisent je vous voilà. On soit أنا دايما سؤال صار بالنسبة لهذا الروبو اللي غادي يكون كوم أوبستاكل. دونك شنو غادي يكون واقف هو غادي يتحرك ولا غادي لا خليك بالنسبة للبوان أي دونك الروبو هي العقبة من نقطة لا entre le point A et le point C كاين le plan incliné. C'est le défi simple ما بين A ou B. Donc le robot doit faire départ de la fourmilière. D'accord. Il doit l'éviter. Oui. Il va prendre la balle bleue ويرجع يحطها la fourmilière ويعاود يرجع 12 secondes. Donc 12 minutes. Donc شحال في 12 minutes شحال تقدر انه يهز من بال. هي وبعد كتاكل خذ بجوج لا ممتاز هذا السؤال. يمكن هو يذكر. حنا المهم اكثر عدد ممكن ديال لي بال يجيبهم الكوفيس. واش غادي يهز ولا غادي يعمرو يدي؟ غايهز ولا غيعمرو يدي؟ لا حسيت يعمر معايا ويدي. كاينه امكانيه انه يسمع لكن واحد دابا 12 مينوت غتحس بوحيده حنا غنعطيو واحد لانفورماسيون سي كو لو روبو ما يمكن ليه يهز الا وحده. سي بون سي اون كونترانت اللي غادي نحطوها يهز غير وحيده. بدي كل شيء. سيب الجوع نعاود نرجع. الكرة مش توضع في الأرض. البوزيسيون ديالها دابا على طريق لطيف على الكادر وي وليبال هذاك الوقت غيكون عنده التوتر تاع 4 ملم ما غيتحركش كيفاش يكون دابا المشكل هو داك اللي غادي تكون لا ولا لا شوف الطبيعي هو ما كاينش لا هي باش ما يعرفوش إذا سمحت لي في حالة الربو إلى لقى مثلا شي لونفر من غير الزرقاء واش ممكن أنه يحفظها ويكمل ياخذ واحدة أخرى في حالة إذا كانت الزرقاء ورجع فين غادي يحفظها؟ غادي يحفظها صافي يلخص. هو جو بونس راه لو روبو يدوا مانيبيولي لي بال ويفيريفي لا كولور ديالو. سينو أنا ما لقاهاش مزيانة خصو يفيريفيها باش يفهم ديالو ولا يفهم. فين فاهمة مزياناش خلص منها باش ما كان فين ما بغا يحيلو باش حنا نجمعوهم. لا حيدها بلا بلاصه نشوفها بعدا شنو هي باش تشوف اقرب بلاصه
انا ما حيدهاش ما يمكنش نبقى انا ما حطيتش الكوار كما قلت عندي راه الكوار كتاب لا غير غير واش الكرات كلهم محطوطين نفس البلان زد او لا كره فوق كره لا كلهم كلهم محطوطين وانت ملي غادي تهز وحيده وتديها الجنه غادي تفرم بلاصه هذيك اللي جيتي وحيده اخرى باش يبقى ديما يكون عامر. لا ils sont pas يعني d'une manière aléatoire. الجمعية ما يكونش لهم والتشالنج يدير حتى ليميسيون ولا دابا لي ستوديون ما عندهمش الحق يشاركوا في الجونيور ولكن لي جونيور عندهم الحق يشاركوا في السينما. وهذه غير المنودة فيكم هادشي من نديرو القبلة اش غديرو لا سي لو بروف اللي كيسجل الفريق سي لو بروف. الحقيقة ديالنا من الحضرات أن الأستاذ مازال 10 سنين اللي غادي يشتغل معاه فيمكن يدير إلف 1 إلف 2 إلف 3 باش يعطينا السمية ديالنا. إذا مرات كتشتغل مع جروب كبير ودوك الثلاثة اللي غادي نجيبهم للمسابقة هو الفريق كله غادي يكون ناجح ولكن كتختار لي تروا اللي امبليكاو هذوك الأسماء ديالهم غتعطونا لنا من بعد إن شاء الله. دونك بالنسبه لهذاك الروبي اوبطال تقريبا لي ديمونسيون ديالو من حدا وتا ديالو الفيلا يعني يدوز فوق دونك غادي نعطيو لي ديمونسيون نعطيو لي ديمونسيون بزاف. البوزيسيون التوقيت دابا الطريقه اللي تدير فيها واحد الشهرين واش محتاجه تدير باش نوصلوا للنتائج ولا يمكن الجوار كيشارك غادي بليس كان موان. الأغلبية دابا يلاه غيدفع العام كيتشارج شهر ونص. شكون اللي بدا ديجا شكون Je pense que le télécharge, il a été février, presque 2 mois, je pense. chaque semaine, on a publié le télécharge. دابا احنا ما بدناش غادي نبداو شهر 8 دابا الانفورماسيون هي عندك دبر عني ليله. دونك واللي بالنسبه للاساتذه ديال التكنولوجي اللي قرا الكيتشار ديال اوروباك اللي قرا الكيتشار ديال روبوتيك 2020 راه افيك لو ميم روبو يقدر يشارك فيهم بجوج غير النميله كتهز الكويرات والروبوت الوزاره غيهز صدق. سي لا ميم شوز حتى هو سويفور ولكن هذيك التكنولوجي مختلفه على هذاك ديك النمله الميته واش غادي تكون بلاصه محدده ولا تقدر تكون في اي بلاصه؟ لا تعرف ما نحطوا حنا نقدو مثلا هنا نحطوها هنا ولا كان روبو انتيليجون يدوزو لهنا هو كاع يزيدها دونك حتى النمله ديالك سي الجواري Les enfants qui vont participer, l'équipe qui va participer, doit être là le samedi 26. Et la compétition aura lieu le dimanche. Donc l'hébergement, bien sûr, on s'en charge de tout. vous en chargez. La prise en charge totale. Il y a l'encadrement et les